Bon, يسعد فريد, devenir puissant, c'est avoir tout le nord africain. Non, c'est avoir le nord africain et le Sahel. Jusqu'au Soudan, jusqu'à la Corne d'Afrique. بصح il y a différents degrés d'influence. Si vous voulez, sur le plan géographique, من ناحية الجغرافيا, on est censé être une fédération d'États. Parce que علاه؟ عندنا نفس الأصل، عندنا نفس العادات، نفس التقاليد، نفس الدين على العموم، يعني 99%. Donc on est censé être une fédération d'États ولا une union كيما l'Union européenne, voire plus solide. لكن malheureusement، للأسف، عندنا خليفة جانا من اليمن حاكم الأرض الأمازيغية الشقيقة اللي اسمها المروك. السيد هذا تابع الخلجان وبطاريق الصحراء، داير هما اللي واقفين معاه، هما اللي يساعدوه هما، وكي تهضر عليه انت تقلب الدنيا، ويشارك في الحروب نتاعهم، يشارك ضد اليمنيين، يشارك برك وين يعيطوا له يروح. Toujours ما نهضرش على les Marocains, c'est des frères, c'est des Amazighs كيما حنا, mais le royaume chérifien, c'est un royaume intrus. يعني si vous voulez, كون نديرو الاخطاء السبعه، نلقاو باللي الملك نتاع المروك والحاشيه نتاعو هما الخطا في المنطقة هذه كاملة تاعنا، يعني الاراضي الامازيغيه. Mais oui, il faut que l'influence تروح حتى للساحل، parce que الامن ما عندوش limites، امن ما عندوش limites. نعطيكم مثال بسيط، ما فهمتش انا ال pôle nord وال pôle sud ما تابعين لحتى واحد، حنا ما عندنا حتى drapeau فيهم، قاعدين يقسموا فيهم بيناتهم. ما فهمتش حنا لا حنا حنا لا لا، je comprends pas, je comprends pas. Le marxiste berbère, tu m'as posé une question, عاود ولي ليها parce que نسيتها. Ah, la Zawiya Tijaniya va tout faire au Sahel. Oui, bravo. Bravo le marxiste berbère. Oui, Free Bird, sur le plan culturel, شوف, les influences sur le monde هذا, ils sont sur tous les plans. شوفوا. باش نفهموا كيفاش العالم يتورني. كاينه une bourse في الامريكان يسميوها la bourse Fulbright. La bourse هذه يمدوها ل des doctorants في العالم كامل، تعقب concours et cetera، كي ياكورديوها لك تروح تقرا عامين في الامريكان، دير PhD. بصح واش يطلبوا منك؟ العقد اللي يديروه معاك الامريكان مثلا، انك تمضي باللي عمرك لا راح تعيش في الامريكان، تكمل تعيش في الامريكان، ولا تطلب خدمة في الامريكان، ولا تسيي تريح في الامريكان، يعني تروح لبلادك. نحكموا على سبيل المثال، كل عام يمدوا 500 bourse Fulbright، donc في 10 سنين يكونوا مدوا 5000. Imaginez 5000 PhD يعاودوا يروحوا للبلدان الاصلية نتاعهم. كون 10% منهم، يعني 500، يحكموا مناصب عليا في الدول نتاعهم، تسمى الامريكان اربح 500 agents d'influence لصالح المصالح نتاعو. هنا وين تفهموا حروب اللغات، فرانكوفونيا، لانجلوفونيا، السلافوفيا، حروب اللغات، c'est حروب d'influence. الجزائر استعملت هذه السياسه، كانت تمد des bourses الافارقه، وكانت تمد des bourses في الكلية الحربية تاع شرشال الافارقه. الان حاليا كاين في كثير من الدول الافارقة جنرالات وقيادات عسكرية قراو في المدارس العليا العسكرية تاع الجزائر، وهاد الناس مازالت عندهم une sympathie et des relations avec des officiers قراو معاهم et cetera. Donc تعطينا un certain poids. Donc التوسع ولا l'influence حسب قرب المنطقه، حسب. حسب قوة التوسع ونوعية التوسع وطريقة التوسع. واش رايك في اتحاد امازيغي ليبيا، تونس والمغرب وموريتانيا بنظام كونفدرالي كيما اوروبا؟ oui، tout à fait، هذا كنت نهضر، يعني حسب الجغرافيا، la géographie، parce que la géographie فيها les populations، فيها الارض، فيها الثقافه، فيها on est censé être une confédération، tout à fait، des états fédérés، oui. لاش كل واحد عنده président، parlement، et cetera، mais avec libre échange، libre mouvement تاع الناس كيما l'Europe. يعني تهز الطوموبيل نتاعك من، je sais pas أنايا، من كازابلانكا تخرج في مصر لهي، واحد ما يقول لك وين راك رايح. Y a pas d'Algériens ماشي امازيغ si vous voulez. Y a-t-il des chances de renverser la عصابة؟ Oui, il y a des chances de renverser la عصابة. Tout à fait. On a des chances de la renverser en s'organisant. Parce que nous, c'est pas la عصابة كيما يحكيو لكم. ماهيش عصابة تاع جماعة bandits جزائريين كيما حنا حاكميننا، حنا c'est le néocolonialisme. راك تنحي تبون وتنحي شنقريحة، يجيك واحد اسمه كوشكون والاخر اسمه je sais pas quoi انايا، يتبدلوا العباد. non، بدل ال système، وال système c'est le néocolonialisme، تحرير الجزائر، تحرير الجزائر. parce que عمروا لكم ريسانكم، parce que c'est vrai، les médias تاع الجزائر ما يهضروش، ما تمنوش فيهم. عمروا لكم ريسانكم هادو اللي قاعدين يبوقوا منا من الخارج، كيما نبوق انا بحكاية هام العسكر وكمشة الجنرالات والاخر la mafia des généraux والاخر je sais واش من mafia des généraux. الجنرال اللي يحكم واحد الفم ويروح للحبس، اش بيكم؟ هذا جنرال يروح يشيكر شوية هكا بمعرفة في ال port، يخرج صندوق، يخرج conteneur، الناس يتخرج la matière première من الجزائر. واش من مافيا؟ واش من جنرالات هادو تاع الكلخ؟ c'est quoi ça؟ وين شفتوهم عندهم pouvoir جنرالات؟ وين شفتوهم؟ يهزوه كي تشلي قطيشوه، روح لدارك، من بعد عاود وراح حكم خدمه، ومن بعد كذا، ومن بعد شكون؟ ما جنرالات هادو c'est des malades هادو، ils s'autodétruisent ولا كيفاه؟ Donc l'ennemi، c'est le néocolonialisme. مهما كانت اسامي الممثلين، les serviteurs نتاعو، c'est le néocolonialisme برك، c'est tout. بالتنظيم، بخلق برامج سياسيه، on peut faire un forcing politique parce qu'on aura l'adhésion تاع le peuple. وكي تجي قيادة سياسية يلتحق بها الشعب، او مجموعة قيادات سياسية الشعب يساندها ويلتحق بها ويتخلق un consortium، في الحالة هذه العالم راح يغير النظرة تاعو وراح تندخلوا صح في انفتاح سياسي ومعركة سياسية نربحوها، parce que حنا مالين البلاد، ولاد البلاد. Exactement، دحمان شاطرباش، c'est les pieds blancs. Ce programme a été créé aux États-Unis en 1946 dans l'espoir qu'au lendemain de la Seconde Guerre, les échanges culturels et éducatifs entre pays contribueraient à asseoir durablement la paix. Batna TV, plus que la paix. Hein.